السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غندير معكم واحد الدورة صغيرة في مدينة ازرو. ها هو اقشمير ديال ازرو. بقاو مع هذا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. الجريدة، الناس كتلعب، الدراري يوم العطلة. صراحة ازرو راه فيه ما يتشاف تبارك الله. وقت هذا الباساج. على حسب الناس باش ما يشدوش اللي ما كيبغيش. البلاد ديالنا في هاد البرد كتكون خضراء تبارك الله والربيع. ابقى مع هاد الفيديو اخوتي حتى الاخر. ما غاديش ننسى يا اختي. المهم المشاهدين ديالي، اليوم راه خرجت كنصور لكم شي لقيطات في ازرو، واحد الدويره خفيفة. ايوا حنينتي وراه جانا الجوع. يلا ابتسامة بنتي نمشيو نتغداو. نمشيو نتغداو، تبعوا معايا الفيديو تشوفوني فين غادي نمشي نتغدى اليوم انا وبنتي. مرة في السيمانة ولا في الشهر الواحد، لا مرة ماشي مرة في السيمانة صراحة، مرة في الشهر الواحد صافي بركة. الله يخلف عليك يا حسن. عرفتي غير زدت من حداها شميتها ما قدرتش نقاوم. صونيت عليك قلت لك اجي خلط هنا دابا راني مريضه. الله يخلف عليك يا ودي والله. الا بسم الله. وانت حنينتي كول. عرفتي لو كان ما كليتش اليوم هاد الكفتة، عرفتي راه ما يمكنش دوزي من حدا هاد الكفتة اللي كاينه حدا مولاي عبد القادر الجيلاني وتقاومي نفسك. غندور صافي سخفت وشميت الريحة ما نقاومش. سمحوا لي المشاهدين ديالي وبصحتكم وراحتكم. مرة في السيمانة خرجوا عاوتاني شوية برعوا راسكم. ابتسام كي غنديرو دابا الخوك الا بغينا نخليه عمري له اختي واحد الخبزة. ديالاش ماما كتحبسات فيك الهضره؟ ما عرفتش سميتها. قادر الجيلالي. مولاي عبد القادر الجيلالي، والله. عبد القادر الجيلالي. والله ضرب الشمس. مشاو، هربوا منك. قراهم هذوك ليه. لهم الزرع يجيو كيجريو. طبيعة الحال. كيكونوا الناس بعاد باش مشكل. إيه، غزال ديال المغرب. بسيطة. غادي ندير. سيري شوفي هاد النوع اللي بغا. ها سولي شوفي تا هادو زوينين ديال البرد. انا فين شريت محمد؟ شوفي هادي شحال زوينه، هادي اللي في الكحل، في البيض، بيض والكحل غزالة. بحال هادي. ايوا هادو اللي ديال الولاد. زوينه. زوينه فينا. وتكفيه. ايوا ما نعرف. هادو اختي. د الرجال. حتى هادي زوينه، الثوب ديالها غزال. لا، داكشي د المغرب. كثير هادشي هذا ديال المغرب. هانية، لاباس عليك؟ هذا السي، شكرا، الله يسهل عليك. الحمد لله، شكرا. النحاس الزرابه. داكشي تقليدي، تبارك الله. شوف هاد الباب ديال البيع، هادو دابا ولا عطاهم لك. شي قديم. كاين عند مولين الدار واحد بحال هذا. ما كيطيبش على، كيطيب غير على الجمر. انتم اخوتي السكان ديال ازرو هما اللي غادي يعرفوا هاد البلاصة بالضبط فين جات، ماشي اي واحد كيعرف. هانتوما شوف تبارك الله هاد الديور هادو القدام تبارك الله.